إلى المدن وسموس أو ديني غازول في اللون داغن غتسجيل ثمانوث غتسجيل النون تسجيل ثمانوث نتمسيرين نون نتوثليث تمازغ هي هذه تسجيل تبواساكيو تسجيل تبواسا المدنة هذه اليوم تجاربوس أزول برمود أزول تسجيل تاكيو أمضان كيسم ديك سنة دنواليو اللي تزورها دنواليو تسمح قبل ذا شو الاسم لا شو الاسم سينا كي انواليو ذا شو ثن يمغالن قسم ذا شو ثن يمغالن قسم يوم بلا ما نعطل سريد او نسوترو او ندير في كيف اسم هي توغنا نسكت كي توغني وين انا عرفت نسمي توغنا تمزواروث توغنا تسناف توغنا تسكراوث توغنا تسوكوزت توغنا تمزواروث هي اسم يسيول من يسيول هنداكي ولا ينسوالي امغار نسمي كثير ندي اسم ذوال يمال أمذهب تنمي ذاكي يمال أمذهب تقول هذه السنة تسنف كيسر أمشيش هي اسم كير يمال اسم نغرسي أمشيش تقولنا في السكراض يمرو يمال تغوصة نمي يمال تغوصة تقولنا كي تنقاروث تججيث يمال يمغي تسمي كثير اليوم تسمي كثير اسم بتقول لو كان هذا بدلو سوينا ياكي الدرا سوينا النظام يوثق اسم امغار سوينا ياكي الامغار كان يولي تسكان خاطر تسكان وغير كيوي لقيت سوليا ثلاثه امغار كان امغار يا مكاس نسمي لاكي تنبدل الاسم هو امغار الى امغار تسكان يوث تورا نطاس تنسمي امغار امشيش ما نبدل دان تونا ياكي هذا غادي يفاض ذاكيا ماشي يقول كانوا راسي ونسولي ماشي كان يقولوا ماشي شي نسولي ماشي نطاس هي امشي شدني ذاكي نسولي تنمير يمشاش انا بدل يمرو ذاكي الى يوم كان تورا نولي عطاس يقولها مكاس نسمي غير ماشي يمرو وسمانا يدرسوا لي باش المالا امرا تنمير مالا امرا تورا تنقالوا ذا كيف نقدر نسولي تشجيع كيف كان يتورا ما نبدليت هذا غتفغي غير ماشي تشجيع أطفال في جديد إيه يبود فينا نشوفوا اسم مريم يوم كان يوث حاجة ونقوم ذانا نقرص السوف ذا السوف مريم الأوغان جيول مريم نطاس نقرص السوث مقلتيه نلستي يسمو ند المقرتولا أمشيش سوثي أمغار ذا السوف أسوثينس يمغارن فهمت أمشيش ذا سوف يمشاش ذا سوث يمرو ذا سوف أسوثينسي هي يمرا أو اسمنا نقالو تشجيج ذا سوف تشجيجي ذا سوث أطاس تشجيجي ذا سوث يبود فلان غنشوفو باللي اسم أكين يسعى سنة وساتين ما لا يدونتير اسم يسعى لنا سين يمضانا يسعى أسوف مريلي يونيكا يسعى أسوث مريلي نطاس وغير كيونا يتوحسب ذا سوث أنا مكرم ديال النظرية مقلتير اسمه ندوك أسوف اسمه ندوك سوث ثم في كيغ ذاك ذوك سوث يخامن أسوفينس هي أخر تنميت ما في كيغ ذوك أسوف ثمطوث أسوثينس ثيلاوي تنميت ما في كيغ تورا ذوك سوث الراش أسوفينس أقشيش إما في كيغ ذوك أسوف أذير أسوثينس وكيو يسعى أسوث هي يبودات ندير الثماوث باللي لا كرا كيسباون ساعة كان يوم كان يسعى يزمر هذه اليوم ذا سوف كان نفكدو مذيا سكسو وذي ثفر لكن يزمر هذه اللي يسمنا لكن يسعى هذه اليوم ذا سوف كان يسعى سوف مذيا ذاك اللي أمان يمثمان يمولد تلميذ يعني عندي سيدة السلوموث سلوموث من نوعها لتزورا استقسي أمزوارو سمن اسمونا غفسين سمن اسمونا كيم غفسين كان هذا كيثا في الويث وحاجة كيم اسمون دوكاسوف حاجة مسين اسمون دوكاسوف هاد الوليد راه اسمونا الفكان هيدنا ثيستان إثريو ثدان سلفين ثدان
أرجاز أول تزقوا أفوس اسمن قالوا مدن أزن درسة تيستان إثران ثدان أرجاز أول تزقوا أفوس مدن سوثرنا ذن سمن غنفرق اسمونا كيم اللي مدد في الوثاق اسم إلا ندا سوفة دار غرثوات كيم اسم إلا ندا سوفة دار غرثوات إنا تيستان ذي سم تنميذ ذي سم دكو سوفة ذي سم دكو سوفة إثريم ذي سم دكو سوف ثدان ذي سم دكو سوفة أرجاز ذي سم دكو سوف أول ذي سم دكو سوف نعم تزغوا ذي سم دكو سوف أفوس ذي سم دكو سوف مدن ذي سم دكو سوف المير بدنا نسيا نفات دكو سوف إثري أسوثين دكو سوف إثري أسوثينس إثران أرجاز أسوثينس إرجازن أولا أسوثينس أولا أفوس أسوثينس إفس نفات دكو سوف تيستان أسوثينس تفوناس تلميرث ثدان أسوفينس تدارث تزقوا أسوفينس تزقيو مدن ذا سوث ونسارة أسوف الميرث إيا أنا عندي زورا سقسيو السين دوك سلومو سمنت في الوثا إيا أنت في الوثا كي تفضل سيدي حالشن كان أسوف كان أسوف ترى فين كان كيسماول ذوك أسوف إلا قد نفس سوث نسن قد فين كان كيسماول نكسوث إلا قد نف أسوف نسن إذا كانت تزورا هذا لا دوك أسوف إلا قد نفس سوث نس تيسدوين دوك أسوف إلا قد نفس سوث نس فاد دوك أسوف إلا قد نفس سوث نس يغارسيون دوك أسوف إلا قد نفس سوث نس هي سريد تيريريد هذا لا أسوث نس يدورها تيسدوين أسوث نس تسدى المير فاد أسوث نس ورسالة أسوث هي الدنيا ذي سم دوك أسوف ونسالة أسوث يغارسيون أسوفينس أغارسين تلميذ الأول سواء كاكيون إذن البضاعة تقرا نسلي تاكيو وقبل كان نسلك هذا ونديني غوث تسوثارا ذلوث غاروذ اللي سنوين اللي سنونا غربيز السبت سنة تمروين تكرا لكن سلومو إما نوين إما كنت وقال سواء كاكيون هذا ونديني تلميذ ثمقرات أرتوفارت أرتسكين تدون إن شاء الله تلميذ. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، الضغط على الجرس، الإعجاب بالفيديو.